وصلنا وشناتي هون. ننوش حبيبة قلبي، جوزك اكل اللحمة. ايه عزمنا ريتشو يا جماعة، عزمنا ريتشو على حسابي، عزمنا ريتشو اليوم على حسابي. والله عزمنا واكلنا وجينا ووصلونا كمان. يعطيكم الف عافية. ننوش حبيبي، احنا ما على بلجيكا، بدي اخذ اللحمة اللي طعمته اياها على بلجيكا. والله يا جماعة هذا هو لحظات الوداع. راجعين يعني، بس تعرفوا الوداع لازم نودع بعض. انتبهوا على حالكم والله. اكل اللحمة. الله يوفقكم بحياتكم. انت عم تبكي لانك رح تفارقني مو؟ ايه ايه. الله يوفقكم بحياتكم ريتشو، وشكرا. الله يسلمكم. شكرا قريبا والله العظيم ما قصرت. والله وينكم والله العظيم. تخيلوا توصل تجوا على المطار بتاكسي، نحن بدنا نوصلكم. والله اكيد ما قصرت. اذا اخوتنا موجودين هون كيف رح؟ ايه صح صح، لازم نوصل. اكيد. انتبهوا على حالكم، سلمي على اهلك. شاف احبابه ونسي اصحابه. لا ولو ريتشو انتم بالقلب والله، انتم وننوش غاليين كثير على قلبنا. توصلوا بالسلامة يا رب. الله يخليكم يا رب. وطمنونا. يلا ما تطولوا علينا، انتم تبع حالكم. شكرا كثير على كل شيء يا جماعة. الله دايما الوداع. ايه شوفي ننوش بعد اذنك، في شيء ما ننسى. لا لا الشناتي نايمة يا عمري. ايه اخذنا شنطات لابتوب. يا الشنطة، شايفة سوار الشنطة. ريتشو اسمع، نسينا الشناتي تبع اللابتوب والشنطة. اللابتوب وهاي. منيح منيح تذكرنا. اخيرا لحقنا كل شيء وسلمنا الشناتي، طبعا اهم شيء. هلا هذا المترو خاص نص المطار. اول مرة بشوف مترو او قطار داخل المطار، لانه مطار كبير. ياخذنا على البوابة. امسك بشي عمود، امسك بشي عمود. تمسك جيدا. تمسك. القطار يستعد للمغادرة. أتينا. بوابات المغادرة. واو كثير كثير بتحب. ايه. أتي، are you happy؟ تذكرت ايام بلجيكا. يلا أتينا، يلا let's go. سيارة لسه خلي ما تسكر. يلا شوفوا كيف عم توقف بس مشان ما تسكر شو اسمه الاسانسير. الساعة شقد؟ بقيان عندنا 45 دقيقة. لازم 0.5. كثير كبير بصراحة. ما شاء الله. اي والله لسه عم بيعملوا مطار. بوابات ال D، هذا بس قسم بوابات ال D. wow ما شاء الله ما شاء الله يا جماعة. لسه عم بيفتحوا مطار جديد أكبر من هذا بكثير. ما شاء الله دبي والإمارات. هاي وصلنا على اسطنبول. جيهان بلش الأولاد يمرضوا لسه ما وصلنا على وين؟ إلا إلا وين؟ إلا وأثينا. شوفوا شو أخذت لهم. هلا رجعت رحت وجيت. strawberry مع شوكولا، فريز مع شوكولا. كمان حتى اكل اتوني. إلا يا حرام تعبانة بس بدها تنام. إلا شوي هادية كثير لأنه شوي مرضانة كمان. اي والله من غير شيء إلا هادية، بس على المرض اللوزات عم بيوجعوها. شو ماما؟ okay فيك تاكل. بدها تاكل بعدين، ما فيها هلا. يا جماعة الحمد لله وصلنا بخير لهون. لو تعرفوا بالطيارة ايش صار معنا، لك أول ما طلعت الطيارة إقلاع في مطبات، مطبات هوائية كثير كثير كثير، ساعتين تقريبا مطبات هوائية. أنا بكيت قلت خلص سوار ندعي وهيك. بس عن جد الطيارة الله يستر. بالامارات وهيك دول الخليج كان في كان عم يجيني تحذيرات على التليفون، اجونا انذار وتحذيرات انه اليوم في انه ما بعرف شو بعده من الشواطئ. فلهيك انا حسيت انه وقت كنا عم نطير باجواء الخليج كان في مطبات هوائية مو طبيعية بشكل خطيرة، مو بس خليج، ما بعرف وين كمان. ساعتين هي ببحر الخليج فوق البحر وهيك. لو كيكون ساعتين انا بكيت فيهم وصرت عم ودع حرفيا، صدقا صرت عم ودع من كثر ما خفت. ما صاير هيك ولا مرة بحياتنا سوا. هو مطبات حسيت عادي. فيلم movie تبع الطيارة والكل عم بيطلع، الكل خايف كان. انا هيك عم بطلع، هيك عم بيطلع ببعض، انا اطلع بسوار فايت حاطط سماعة، ما هو بهالدنيا نيالك يعني. شو بدي اعمل؟ جينا سوار شو اخذت؟ هذا زيت زيتون. كفته؟ شوفوها. في هيدا حمص وجبنه، جبنه. صحة حبيبي. في رز وفي لحمه. صحة. ففي وجبة إلي هيك ووجبة لأتينا. أعطيك هلا. ايه اعطيني بس. زبط نومة التونة باكل. طيبة. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. وصلنا You'll be living your واخيرا. كيفك سواء؟ الحمد لله على السلامة. هلا والله، الحمد لله على السلامة. شلون هلا بلجيكا؟ عم تقول عم تجي ريحة مدرستي القديمة. حياتي المشاكسة. والله كيف أصعب رحلة في حياتي. شايفين عيوني دخلت فيها شيء بالزور طالعتها. هاي لوفن. هاي لوفن، هاي بروكسل مامي، لسه ما دخلنا على لوفن. Okay، قلت اخبركم، اكتبوا لنا الحمد لله على السلامة هيك على السريع. عم نستنى تاكسي لأنه سيارات العيلة مستحيل يكفوا شناتي هاي، فطلبنا تاكسي كبير مشان الشناتي. هاي اجت تاكسي، هذا مو تاكسي، هذا شبح. يا عمري، شايفين قد ايه في شناتي وقصص؟ مجبورين يعني، yes مجبورين ناخذ تاكسي كبيرة. بيوسع، كله بيوسع. بس اخذ الجاكيت، اخذ الاغراض. والله متحمسين هلا دغري على بيت العيلة، بيت حماتي وعمي. يا حرام مصدقين ايمت نوصل. يا جماعة هلا أنا بالسيارة، فعم بحاول هيك أحكي هولندي وهيك، يعني اللغة اللي كنا نحكيها هون، لأشوف إذا عم بتذكر هيك. Ik spreek nog goed Nederlands? Ja. Ja, ik heb Ja, niet, ik nog niet hoor vergeten. Stamboord. يا عم بقول له عم بحكي لسه منيح بالهولندي، أنا لسه ماني نسيان. وجيهان والأولاد ورا. ما؟ والله يا جماعة. هلا والله كثير متحمسين يا جماعة، ما بقي إلا 10 دقايق ونكون عند بابا وماما، وأكيد إنهم كمان عم بيستنونا بكل حماس ونحن كمان. فخلينا أورجيكم شوي الطريق هون. ذكريات، شو جيهان، ذكريات حلوة ما؟ شو عم تعملوا انتوا ورا؟ عادي انا وبنات عم نحكي قصص وحكاية انا وإلا. ها هلا قربنا نوصل، بس قربنا نوصل عند البيت رح اصور لكم، ومشان اللي بتابعونا من زمان بتتذكروا هذا كان بيتنا. الطريق شقد كنا نتمشى انا وإلا نوديه على المدرسة. إلا تذكري يا عمري، مدرستها هيك بقيت ورانا، مدرسة الطفولة تحضيري. شو متحمسة يا عمري انت كل اني yes. صوري بيتنا. ايه ايه صور. مين اشتاق لبيتنا يا جماعة؟ hier hier إلا hier. Dat is die auto. يو وصلنا إلا هاي الأبيض إلنا بيتنا. Okay, nu doch يا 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 حرام حماتي تكون قد ايه مشتاقة للأولاد، هي وعمي. Okay. قاعدين لحالنا. استني استني سيواس، شكله ما حاسين علينا، شكله ما حاسين علينا. ليكي حماتي هون. يلا انزلي انزلي انزلي. اتي هاتينا تعي. يلا جو. Kom Annie. اتينا. اتينا مصدومة يا حرام. تأخرنا. اي والله معك حق. احلى شعور هو اللقاء يا جماعه. شايفين؟ اي والله. بابا الملك. اتينا تعي. خلص مستقفشة. Okay يلا دي على خير. عمي هلا بالمشفى، بس يجي ونشوف ردة فعله وردة فعل اتينا. اتينا دارم دار بوتين. اخر والله. نوبج متلفين. حماتي مغيرة شوية هيك ديكور البيت. ما شاء الله شجرتنا، ما شاء الله. هون ابو بيدون. يو ما شاء الله ما شاء الله. شجرتنا مين بتذكر يا جماعة؟ ما شاء الله صايرة شجرة، شجرة كبيرة. كانت زريعة صغيرة، شلون بدي لكم؟ كانت هيك حجم لهون. شوفوا ما شاء الله، يا الله يا الله قد كبرانة. اتينا حماتي شوي هيك مغيرة بالديكور، والله حلو حبيت. ماما عم تسأل عن كمية الشناطي اللي جايبينه هون. إيه؟ يعني كأنه ناقلين بيت. شوفوا واحد. يا الله جان دير بالك تسحبي هي كمان. ها وهي كمان بتنسحب. لسه ايه عم تقول ماما انه التنتين اخذتهم لجوا. احنا بناخذ. ايه فالمهم يا جماعة وصلنا بخير وسلامة. عم تسأل ماما كنتوا تجيبوا دبي كلها؟ دبي كلها حنجيبها ثاني مرة كمان. فهاي نحن وصلنا يا صرنا جماعة عند ماما، وهلا ناطرين بابا. بس عمي يوصل هلا. الله يسلمك يا جماعة. بابا رايح على المشفى، في عنده موعد بالمشفى. ماما كثير مشتاقة لأتينا. أتينا، do you like Annie? Yes. Annie, where is Baba? Koni Baba? نكواري. نكواري بابا. روزان، ايه اختي وين رايحة؟ ما عم بتوقف هون. ما انا شايفة نحن جايين. والله؟ والله ما بتعرف نحن جايين. كملتي؟ فاطمة. أتينا ماتي. سكر بمليلي. وين رايحة هيك ما عم بتوقفي؟ عم تروح. بالي ما اجيتوا لسه، ما في سيارة. لا قلت له لسه ما بتعرف جايين. بطل. كأنه حلم. ما اي والله هيك بصير، انا بنروح نجي بس تحس كل مرة كأنه حلم. الحمد لله على السلامة. سلمى. عم تراقبوني يعني؟ شفتها. شافت بالصدفة والله. بتسوق هيك. شوفوا ضعفانة ضعفانة كأنه مو هي. لا والله ضعفانة. الجوسلين روزان ما بقي يعني انت خلص اختفيتي. قاعدة فوتي فوتي خلينا نجرب السكوتر طبعا. لك رايح بسكوتر بالهاي. تعال تعال. سقربان مليلي قبوني ليني. ماتي ماتي. لك سوار مو بالاجرابات. تعا تعا برد تمرض لابس نسكو. لك تعا مطر مطر. انصدمت لسه ما بتعرف جايين. تعا حبيبي تعا مطر مطر، شو عم تعمل؟ مطر تعا. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you said everything. Caught in what's before our eyes. Show off. البعجون الاستقبال. Yours, but I'll keep doing. والله كأنه سنة، أكثر من سنة. أهلين. يلا كريم كريم. يا جماعة ما تلاحظوا ورمانة هلا فاتني. وهلا جهزت الغداء. يا سلام يا سلام شو بشهي. إلا أهلا. ايه لورانس. كلهم طولانين وكبار ما شاء الله ما شاء الله. ليه؟ اهلين. لسه؟ الا مشتاقت لك يا عمري. انا مشتاق انت ما فكرت. لسه قربان. كيف؟ والله انت الهدية. ليه؟ رح نوقع. الحمد لله على السلامة. العيلة شو قلتي صدر بسمع. واو لسه انا كمان جبت لك غلط بس نسيتهم من الامارات على الكرسي. لسه كبرانة كبرانة. هاي ما بصير اتينا تشوف، هاي ما بصير اتينا تشوف. لسه اوعى خبوا خبوا. هالوين ولا ايش؟ الا كيف مامي؟ يا عمي مبسوطة. هلا يوم الثاني حبايبي فقنا من النوم، بتشوفوا شكلي قد ايه تعبان قسما بالله. كانت شلون بدي لكم رحلة كتير صعبة بصراحة. احكي لكم قصة الطيار وهي المطبات لسه عملت جواتي stress، ما راح ال stress. فشفنا العائلة، شفنا الكل، الحمد لله الحمد لله على كل شيء يا جماعة. عن جد العائلة شيء كتير حلوة بالحياة. بس هلا فرحتي بتكمل لما اشوف عائلتي كمان، امي واخواتي ان شاء الله بشوفهم بخير، هن بالمانيا. فالمهم هيك وصلنا معكم لنهاية فيديو اليوم. شوفوا لي المزرعة سيلفي والمزرعة خلفي شايفينها كيف صايرة يا حرام. وحماتي عم بتقول هاي الصيفية ما تهنينا فيها كتير، ما قدرنا نزرع شيء كتير من الجو كله مطر مطر مطر. من امبارح عم بينزل مطر لهلا يا جماعة. فالمهم الحمد لله على كل شيء حبيته، لقائنا مع عائلتنا، حبينا نصور لكم كل التفاصيل ونعيشكم الاجواء. كمان روحوا على السناب، ما تروحوا حالكم، يومياتي مع العائلة وين ما بنروح ونجي دائما في اجواء عنا ما شاء الله. حبايبي اذا حبيتوا هذا الفيديو حطوا له like، ونحبكم كثير كثير كثير، وانتظرونا بفيديو جديد باجواء جديدة ان شاء الله. فيديو جاي يكون في شمس، مو مشان شيء، مشان رواق. هاي طيارة. Bye، بحبكم كثير، ضلوا بخير وبشوفكم بفيديو جديد. Bye.